ويم علي بن ابي طالب، سلمي لي على علي بن ابي طالب. خلي في ايدك الكباب قواج. هذا ابو البسيو حنانه، تريد تصير والي. تميمي ميمي ميمي اول الصدر الاول. اخواني، استمعتم الى هذا المهرج اللي اسمه مصطفى الحجي، شلون يسب ويكفر بأهل البيت صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وكذلك من المرجعية، يحب الاستنقاص من المرجعية الدينية ومن قادة الحشد الشعبي. بس أنا أحب أقول لك شغلة يا مصطفى، أنا ما أعرف هسه ويا أهل مسميك حجي، حجي مال شنو همينا ما ندري وما نعرف. هذول أهل البيت وقادة الحشد والمرجعية الدينية وكل الرموز اللي متمثلة بالشيعة يشرفوك ويشرفون عشيرتك يا نقس. هاي بثوثك اللي تسويها يومية خليها بعيدة عن الشيعة وعن مقدساتنا، خليها بعيدة عن المذهب والدين والعقيدة. ومن المفترض من الاتحاد الدولي أن يسحب منك الجنسية ويرجعك للعراق حتى تتحاسب ويوقفوك عند حدك، لأنك أنت لو بالعراق ما تسوي هاي السواية. وما نعرف أنتم شو واحدكم هو يطلع خارج البلد يطلع لسانه مترتين على الشيعة وعلى المقدسات وعلى المذهب وعلى العقيدة وعلى القادة. شنو فيلمكم؟ من اللي جاي يدعمكم؟ ليش ما جاي يوقفوكم عند حدكم؟ نسأل من الله التوفيق للجميع، وإنا لله وإنا إليه راجعون، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.